السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين إخوان؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ الأحوال طيبة؟ ليلة سعيدة. كيف أنتم وكيف هي الأحوال؟ أتمنى أن يكون الجميع بخير وعلى خير. قبل ما نبداو أي حاجة كنشكر كاع الناس دائما اللي كيدعموا ويشجعوا القناة، خصوصا الإخوان اللي كيفاجيو علينا بلي كومونتير ديالهم مزيانين او بلي زوديو ديالهم في الواتساب. كنقول لكم شكرا بزاف على الدعم ديالكم وعلى التشجيع. وكنشكر خوتي المغاربه وخواتاتي داخل وخارج ارض الوطن اللي كيدعمونا ويشجعونا، والناس الجاليه المغربيه خوتنا اللي كيشجعونا من برا حتى هما كيراسلونا عبر الواتساب بلوديوات. كنقول لكم شكرا بزاف. شكرا خويا حسن. Et je remercie tous les parieurs du monde qui nous encouragent et qui assistent à nos vidéos. الحمد لله حتى اليوم سهل الله وكانت الأمور بخير وعلى خير، غير اللي ما بغاش يستافد. والصراحة هي هذه، الناس ديالنا راه كلهم استافدوا الحمد لله. كنقول لهم بالصحة والراحة، لأن الثقة ديالكم هي اللي كتربحكم ماشي أنا. كنقول لكم بالصحة والراحة، توشيتو لاكيس وانا معاكم بالصحة والراحة كاملين الحمد لله. توشينا لاكيس اليوم، الله يجعل البركة. المهم بنادم ينشط وما يخسرش من جيبو ويضرب القريمي مال الجيب. هادشي علاش كنقلبو، لان اذا شفنا رجعنا لا سيليكسيون ديالنا. ها هي كي هادي الخوت 3 و 10 و 14 و 6 و ها هما في لي 5 بروميي. 4 ديال اللي يشوفوا في لي 5 بروميي. واحد القضيه باش تردوا ليها البال مزيان هنايا، ها هي لو 2 باش نكونوا واضحين. راه قلتها لكم في الفيديو الثاني. ها هي لو 2 ضربنا عليها من هنا وبلاصيناها بعد مسخوط الوالدين. هذا هو اللي وقعت له لانسيدون، هو والسانك راه كانوا غيجيو بجوج بهم يا اخي. مي سي دوماج. ها هو والسانك، سي بيان دوماج. ديك لانسيدون اللي وقعت، واحد وقف الاخر طاح، الاخر طاح عليه، سي بيان دوماج. على اي امور رغم ذلك كانت مزيانه. هو كان الخلاص غادي يكون في الحقيقه احسن، كون جا داك السانك والسايز. مي الله يجعل البركه الحمد لله. لان شوف هنايا الا رديتو البال، لا سيليكسيون الاولى ها هي اللي ضربنا عليها، كان عندنا الكاطورز والسيس هما الاولين. ها الواحد ها العشرة راه نفس المشكل. شتي ها الخمسة الى اخره. جينا لهنايا منين عاودنا لا سيليكسيون درنا سبقنا العشرة على 14. بالنسبة لابواط نوار اللي عطيناكم الفيديو ديال اليوم عطاتنا 14 و 6. بالنسبة هضرنا لكم على السيبليمون هادو 2 باش قلنا لكم اودي ها شنو وقع رحنا بدلناه بالسيز وقلنا لكم اودي ضروري خصو يتلعب. ها هو راه داكشي اللي كنلعبو كنقولوه لكم وتا حنا كنلعبوه، لان الوقت اللي باننا البارح كان عندنا وحيدناه كما قلت لكم بعد اخذين ورد مع الاصدقاء ديالنا ديال القناه. عاود اليوم رصينا عليه وحطيناه لكم وتا حنا لعبناه باش جاب الله التيسير. ما طحناش في الاوردر، مي الله يجعل البركه. دونك هنيئا كاع الاخوان اللي استفدوا، كنقول لهم بالصحه والراحه وبصحتي وراحتي حتى انايا. دونك والعقوبه للاخوان اللي ما استفدوش. هادشي علاش كنقول لكم اخوتي الله يجازيكم بخير، ردوا البال الهضره اللي كنقولوا في الفيديو ديالنا، وردوا البال لا سيليكسيون ديالنا كيفاش كتبلاصه. وحاولوا ما امكن
تقادو اللعب ديالكم. دونك غادي ندوزو خوتي لو كينتي ديال غدا ان شاء الله، اللي غيكون في بداية الاسبوع. كنتمنى انها تكون بداية اسبوع ان شاء الله موفقة ومبروكة علينا وعليكم. لو كينتي ديال 8/6 2020 اللي غادا تكون في كاين اتلي 2200، فيها 16 بارطو مال ديال 6 سنين و 7 سنين، مال اي هونغر ديال 6 سنين 7 سنين. الديبار غادي يكون اوتو ستار طونوبيل، لاكورد ادروات، تيران ديال لو صابل، ستين كورس دو فيتاس، والناس اللي والخيل اللي كتلعب لا دروات. دونك غادي ننتقلوا ان شاء الله للتحليل ديالنا اللي غادي يكون كالاتي. نبداو من رقم 1. هذا هونغر عنده 7 ديال السنوات، ريغولي مي نص نص كما كنقولوا، كيكون مزيان ديفيري دي كات بحال غدا. داير هاد التيران 2 المرات جاب فيه وحده، وفي هاد المسافه هادي نيت بيان بلاسي ديريير لي زيل ديال لا فواتير، يعني عنده رقم زوين من مور الطونوبيل. كيتفاهم مزيان مع جيلورميني مع هاد البيلوت ديالو. ستان بون درواتي، كيدير اليمين مزيان. دونك ما عندنا ما نقولو فيه، غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص، وكنتمنى انه يكون دون لي 3. كنتمنى انه يكون دون لي 3، واخا كاينين شي خيل عندهم النياب، مي راه كاين الصابون غدا ان شاء الله. الصابون راه كاين اللي بغى يغسل يدو ينظف يدو، راه كاين الصابون غدا، ردو منو البال الاخوان. دونك غادي ندوزو ان شاء الله للنوتر كونكيرون اللي هو الرقم 3. هذا جينيتور فحل مال عنده 7 سنين تا هو، بحالو بحال ريغولي نص نص، مي هذا كيكون طري بيان ديفيري دي زونتيريور بحال غدا ان شاء الله. ما عمرو دار هاد التيران هذا، اول مره غادي يدير كاين، مي هذا ستان ايترونجي دو فيتاس، هذا عاود براني وعاود ديال الفيتاس، بيان بلاسي ديريير لا فواتير، عنده ان بون نيميرو ديريير لي زيل ديال لا فواتير اجنحه، عنده ان بون بيلوت. دونك اتونسيون اسو 3 رابور اون بيل سيربريز، نتمنى انه يكون بارمي لي 5. غادي ننتقلوا ان شاء الله للنوتر كونكيرون اللي هو الرقم 4. هذا هونغر عنده 7 ديال السنوات، ني با ريغولي في لا ميوزيك ديالو، لا ميوزيك ديالو طالعه هابطه كما كنقولوا دائما، بحال لي دودان، بحال سنان د المنشار، فيها الفيراجات. كيكون مزيان ملي كيكون مديفيري محيط الصباط ديالو ب4، بحال غدا ان شاء الله غيكون محيط الصباط غيجري حفيان. 2 sur 2 sur سو تيران. التيران هذا جرى فيه في 2450 جابهم بجوج، ولكن راه ديبيت سور سو تراسي، اول مره غيدير هاد لو تراسي هذا. ولكن في هاد التيران هذا ماشي في ديزوتر تيران اول مره غيدير هاد المسافه في هاد التيران هذا، اما راه داير المسافه في ديزوتر تيران، ديزوتر بوديوم، ويعني ومزيان في لي ديستونس ريدويت، ومزيان في لاكورد ادروات، وعنده ان بون نيميرو ديرير لا فواتير، وعنده ان بون اونترينور اي بيلوت درايفر ديالو لوكن. دونك هذا راه هو غيكون بور اون سيربريز. اتونسيون لهاد الكارت هذا.
عندنا ان اوتر كونكيرون اللي هو الرقم 5 حتى هو هونغر، عنده 6 سنين. ني با تو افي ريغولي، يعني ماشي معقول. ولكن ملي كيكون محيط الصباط ديفيري دي كات كيكون مزيان. ما عمرو دار هاد التيران ولا هاد المسافة هادي. دار لاكورد ادروات 3 ديال المرات في حياته، جاب وحدة فيهم، يعني 1 sur 3 ادروات. عنده ان طري بون نيميرو ديريير لي زير ديال الفواتير، عنده رقم مخير من مور الأجنحة ديال السيارة. عنده واحد البيلوت اللي هو ديال المفاجآت كما كنعرفوه لامي. هاد لامي سبيسياليتي ديالو اغلبيه المونطي، مي بارفوا في لاطلي في الكروسه كيدير مفاجآت زوينه. دونك اتونسيون ا سو شوفال لو نيميرو 5، انا غادي نحطو في لا سيليكسيون ديالي بور اون بلاص. غادي ندوزو لان اوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 7. هذا هونغر، عنده 6 ديال السنوات. ديبيت دون سو تراسي دو كاين، اول مره كيدير كاين. عنده ان بون، هذا ستان بون درواتي، وكيكون مزيان ديفيري دي بوستيريور بحال غدي ان شاء الله. عنده ان بون بيلوت، القناص، انا كنسميه القناص دافيد توما، كنسميه القناص. لو سول بيمول اللي عنده، المشكل الوحيد اللي عنده هو داك لو نيميرو 7 الاكستيريور. هاد العود الا حط لا بوينت فيتاس ديالو في الاول وتبلاصا مع لي شوفو دو تيت، كونوا على يقين غيدير شي حاجه زوينه في هاد الكورسه هادي. سينو راه ما كاين والو. انا غادي نحتفظ به في لا سيليكسيون ديالي ان شاء الله. غادي ندوزو لان اوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 8 رقم 8. هذا هونغر، عنده تا هو 6 سنوات. ريغولي دون لونسومبل، يعني معقول على العموم. ما عمرو دار هاد التيران هذا، ما عمرو دار هاد لا ديستونس هادي. طري بيان ديفيري دي بوستيريور بحال غدا ان شاء الله. غدا ان شاء الله غتكون عنده الكورسه الثانيه في لامان دروات، يعني تاني مره غدا غادي يدير لي فيراج ادروات على اليمين. دوك لي ديستونس ريدويت، يعني قصارين، كيكون فيهم مزيان. راكب عليه الرافع وديجا داخل به. المشكل اللي عنده حتى هو، وغادي يمشي بوحدو الاكستيريور من مور الست، يعني هو الاخر في الصف الاول. بحال السبعة، راه الا بلاصة حتى هو خدم لا بوينت فيتاس ديالو في الاول وتبلاصة مع لي شوفو دو تيت في الاول، اولا مشى كوتي كورد، حاول انه يقتنص الفرصة ويمشي كوتي كورد، كونوا على يقين حتى هو غادي يكون في لاريفي. غادي ننتقلوا ل ان اوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 9. هذا جينيتور فحال مال، عنده 6 سنوات. معقول في لا ميوزيك ديالو، يعني عود مزيان. سي ان اترونجي هذا، اونطريني بار بازير. دخل الكوري ديال بازير في شهر 6 2019.
اول مره غادي يدير هاد لابيست مي لي كور ديستونس ما عندوش معاهم مشكل، مسافات القصار. واول مره غادي يدير لاكورد ادروات، وجا اون دوزيام ليني من مور لو نيميرو 1. بلا ما نخبي عليكم، كما كنقول لكم دائما، العود كان عندي مشكوك راه عندي مشكوك، بحال الويت ديال المره الاخرى اللي قلت لكم راه كيغنيو به، ولكن انا ما عمرش ليا راسي. كذلك هاد الونف هذا غدا. انا شوف شكون واضح معاكم باش تبقى المصداقيه بيناتنا، غادي نحطو في لا سيليكسيون ديالي، لان جوي اوبليجي. راكب عليه نيكولا ولد بازير، وديجا ضرب به في الكورسه الاخرى قالنا به ياك، ولكن رغم ذلك انا ما مقتنعش به، ونتمنى يخيب الظن ديالي. مي مالغري هادشي هذا غادي يكون في لا سيليكسيون، لان ما نقدرش نعوم ضد التيار. كونوا زعما الصراحه هي هادي. المهم ما كنصحكمش باش ما تحيدوش. حتى بنادم كاين شحال من واحد كيقول راه هو اللي غيقاني، ممكن، ولكن بالنسبه لي انايا ما كنظنش، والله اعلم. كنتمنى ان الظن ديالي ما نكونش على الصواب. ما تفرطوش فيه نتوما، لان انا بارفوا كتجيني ديك سميتو صا ما دخلش ليا راسي، ما يمكنش لي ما نعطيهش الاخوان باش نكونوا واضحين. دونك كاينين دي زوتر شوفو ما هضرناش عليهم في التحليل، مي غادي كما العاده غادي نتلقاوهم اختصارا للفيديو والوقت. دونك غادي ندوزو ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا. نشوفوها ومن بعد نعاودو نهضرو. دونك بالنسبه للكينتي ان شاء الله دي 8 du 8/6/2020. لا سيليكسيون ديال لاشين فاتحة سانتيرف غتكون هي لو 7 1 8 15 4 3 5 et 9. دونك أعيد، لا سيليكسيون ديال قناة فاتحة سانتيرف غتكون هي 7 1 8 15 4 3 5 9. أعيد للمرة الثالثة: 7 1 8 15 4 3 5 و9. بالنسبة للمفاجأة ديال القناة غادي تكون هي 2 و6. ما هضرناش ليكم على لو 15، ها هو حطيناه في لا سيليكسيون ديالنا. سي ان طري بون شوفال، تا هو ديبيوت ادروات. نتمنى انه يكون في لاريفي، واخا يكون كاتريام ولا سانكيام. بالنسبة لو 2 و لو 6، هذاك لو 6 هونغر عنده 7 ديال السنوات، ني با ريغولي في لا ميوزيك ديالو، يعني لا ميوزيك ديالو ني با ريغولي فيها. 1/1 سور سو تراسي لو 8/6/2017، ومن داك التاريخ هذاك ما دار هاد التيران.
عنده ان بون نيميرو ديريير لي زيل دو لا فواتير، و مي انا كنقول لكم في ديك كو ني با ريغولي وهذا، و ما صايقوش شي بيلوط اللي هو يعني محنك، وهادشي علاش حطيتو في لا سيربريز. مي الي دونجورو، بنادم ما يقدرش يلوحو اللور. اما داك الجوج راه كيدير لي غاف ماشي ريغولي، ولكن عنده ان طري بون نيميرو ديرير لي زيل د لا فواتير. حتى هو المشكل ديالو ديبيت في لا دروات، مي لونطرينور ديالو كيقول بانه ممكن يتجليسا في لا ريفي. هادشي علاش حطيناه في لا سيربريز. بالنسبه لابواط انوار ديال القناه، لي نيميرو لي 4 نيميرو دو لا بواط نوار دو لاشين فاتحة سانتيرف. الأرقام الأربعة ديال قناة فاتحة سانتيرف هما 1 8 5 9 1 8 5 et 9 1 8 5 و 9. داك التسعة درت عليه بوان دانتيروغاسيون. المهم نتمنى ان الظن ديالي يخيب زعما بالنسبة لداك التسعود هداك. دونك الى هنا خوتي خواتاتي نكونوا قد انتهينا من التحليل ديالنا، وانتهينا كذلك من لا سيليكسيون و لا بواط نوار. غادي يبقى لنا غدا ان شاء الله، ضروري غادي نديرو واحد الفيديو ضروري. علاش؟ لان تقدر تكون غدا شي مفاجأة خصنا نقولوها لكم قبل من الكورسي ان شاء الله، ونشوفوا لا ديرنيير مينوت عاوتاني وما يليها. ما تنسوش اخوتي، الله يجازيكم بخير، لي لايك، راه لي لايك كنشوفهم قلالين. وكنشكر نعاود نجدد الشكر للاخوان اللي كيوضعوا فينا الثقه واللي كيشجعونا ويدعمونا، خوتي المغاربه داخل وخارج ارض الوطن، وكاع لي باريور دي موند اللي كيشجعونا كذلك ويدعمونا. وكنشكر كذلك الناس اللي كدوز تشوف لي فيديو ديالنا وهي ما مشاركاش، كنتمنى انها تشارك معنا في القناه. كنقول لهم مرحبا بكم. وكنشكر عاوتاني الناس اللي تزادوا جدادين في القناه اليوم، كنقول لكم مرحبا بكم وسط خوتكم في قناه الاصدقاء، قناه فاتحة سانتير، في القناه ديالكم، وبلا بكم راه ما كايناش وما تكونش. دونك كنسالكم فقط التشجيع والدعم والدعوات ديالكم من فتحي حسان كالعاده. والله يوفق، الله يجيبها سمينه، وقادوا لي جو ديالكم على حساب ما سمعتوا وما شفتوا. وكنظن غدا راه غادي تخلصوا الا قديتوا اللعب ديالكم، ومع داكشي اللي غنقولوا لكم غدا في الفيديو عندك تنساوه. دونك غدا ان شاء الله الى طول ربي العمر غادي نقولوا لكم شي حاجه قبل الكورسه. الله يجيب تيسير، تسناونا ان شاء الله. وما تنساوش الدعم ديالكم، ولاول مره كيشوف القناه يبرك على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا منا كل جديد. وصافي وبارك، خلي كما العاده قافله. يلا اخوتي، ليله سعيده والله يوفق الجميع، والسلام عليكم ورحمه الله.